سمعنا وقرأنا أن رونتجن اكتشف أشعة إكس قبل حوالي 130 عام بالصدفة، واعتبر هذا الاكتشاف من أعظم وأهم الإنجازات الطبية في تاريخ البشرية، بل حتى إنه اعتبر أعظم اكتشاف على مر العصور. كل ما نعرفه عن هذا الاكتشاف إنه عندما قام رونتجن بتشغيل أنبوبة مفرغة لاحظ توهج لشريحة فسفور كانت بالجوار، ولطالما تساءلت ماذا كان يفعل رونتجن بالأنبوبة المفرغة، وما هي هذه الأنبوبة، وما هي الظروف التي تهيأت له عن غيره من العلماء ليتوصل إلى هذا الاكتشاف العظيم. كيف أدرك رونتجن أن هذه الأشعة هي نوع من أنواع الضوء أو الأمواج الكهرومغناطيسية؟ من خلال الإجابة على هذه التساؤلات سوف نبني أساسا قويا ومتينا لفهم أعمق لأشعة إكس والتعرف عن قرب كيف يعمل العلماء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. في عام 1895 كان الفيزيائي الألماني ويليام رونتجن يعمل في مختبره على دراسة تأثير أشعة الكاثود على مواد مختلفة. وقبل أن نكمل، دعونا نوضح ما هي أشعة الكاثود وكيف تصدر هذه الأشعة. تتولد أشعة الكاثود في أنبوبة زجاجية مفرغة جزئيا من الهواء، تعرف باسم أنبوبة كروكس، نسبة إلى مبتكرها العالم ويليام كروكس في سبعينات القرن التاسع عشر، وبالتحديد قبل اكتشاف رونتجن لأشعة إكس بحوالي 26 عام. وفي الحقيقة أنبوبة كروكس هي أنبوبة متطورة عن أنبوبة تعرف باسم أنبوبة جيسلر، نسبة إلى العالم الذي ابتكرها في عام 1857. وأنبوبة جيسلر هي الأساس الذي أدى إلى اختراع مصابيح النيون وأنابيب التلفزيونات القديمة وأنابيب الصمام الإلكتروني. وقبل أن نبدأ بالموضوع بالتفصيل، أود أن أقول أن أنبوبة أشعة إكس التي تستخدم حالياً تعرف باسم أنبوبة كولديج. ولتوضيح التسلسل التاريخي لتطور هذه الأنابيب هي على النحو التالي: أولاً، أنبوبة جيسلر في عام 1857، ثم أنبوبة كروكس في عام 1875، ثم أنبوبة لينارد في عام 1888، ثم أخيرا أنبوبة كولديج في عام 1920. لذا دعونا نبدأ من أنبوبة جيسلر. لقد كانت أنابيب جيسلر بسيطة نسبيا، فهي أنابيب زجاجية رفيعة مزودة بأقطاب معدنية وأسلاك بلاتينية عند كل طرف. تم إفراغ هذه الأنابيب من الهواء وإضافة كميات قليلة من الغاز، فعند تطبيق جهد عالي على طرفي أنبوبة جيسلر فإنها تتوهج بألوان مختلفة حسب نوع الغاز الموجود بها. لم يكن أحد يعلم السبب، ولكن الآن أصبحنا نعرف ماذا يحدث بالتفصيل، وإليك ما يحدث. تنتزع بعض الإلكترونات من ذرات الغاز تحت تأثير فرق الجهد المطبق، مما يخلف أيونات موجبة، وتحت تأثير فرق الجهد الكهربي تتجه الإلكترونات نحو القطب الموجب، وأثناء ذلك تتحد مع الأيونات منتجة ضوءا مرئيا. يعتمد لون الضوء الناتج على مستوى طاقة جزيئات الغاز داخل الأنبوب، ولهذا السبب تنتج الغازات المختلفة ألوانا مختلفة. ومع المزيد من التجارب لاحظ العلماء أن هنالك ضوء ينبعث من القطب السالب ويصطدم بالزجاج عند الطرف الآخر من الأنبوبة، مما يجعلها تتوهج باللون الأخضر، وأطلق على هذا الضوء المنبعث من القطب السالب بأشعة الكاثود. ومصطلح كاثود من ابتكار العالم فاراداي، حيث كان فاراداي يشير إلى الكاثود على أنه القطب الذي تنطلق منه الكهرباء، والآنود القطب الذي تتجه له الكهرباء. ولأن أشعة الكاثود كانت تنطلق من الأنبوبة من القطب السالب فسميت بأشعة الكاثود. وفي العام 1875 تمكن عالم كيميائي بريطاني اسمه ويليام كروكس من تطوير أنبوبة جيسلر عن طريق تفريغها بمضخة أقوى للوصول إلى ضغط منخفض أكثر، وأبعد الآنود عن مسار أشعة الكاثود بتثبيته جانبا ليتيح المجال لأشعة الكاثود بالوصول إلى نهاية الأنبوبة الزجاجية. وأصبح التصميم الجديد يعرف باسم أنبوبة كروكس. من أعمال كروكس أنه لاحظ أن أشعة الكاثود تتأثر بالمغناطيس وتنحني عن مسارها المستقيم، وعندما وضع مروحة صغيرة داخل أنبوبة كروكس لاحظ أن أشعة الكاثود قادرة على جعل المروحة تدور، وقد فسر ذلك بالتأثير الحراري لأشعة الكاثود. اهتم الكثير من العلماء بدراسة خصائص هذه الأشعة مثل كروكس وهيرتز ولينارد وجي جي تومسون ورونتجن. وفي العام 1892
توصل هيرتز ومساعده لينارد إلى أن أشعة الكاثود لها قدرة على اختراق قطع رقيقة من الألمنيوم والذهب والمعادن الأخرى. وقبل أن يترك هيرت تجاربه بسبب المرض، طلب من لينارد أن يكمل التجارب ويحاول البحث عن طريقة لإخراج أشعة الكاثود خارج الأنبوبة. وبالفعل بعد عامين طور لينارد أنبوبة كروكس، وتمكن من تثبيت نافذة من الألمنيوم ليتمكن من دراسة أشعة الكاثود خارج الأنبوبة بعد أن تعبر من النافذة الألمنيوم، لأن الزجاج كان يمتص أشعة الكاثود ويتوهج ولا يسمح لها بالخروج خارج الأنبوبة، وذلك لإجراء المزيد من التجارب. وبهذا يكون لينارد قد طور أنبوبة كروكس بإضافة نافذة من الألمنيوم، وأصبحت تعرف باسم أنبوبة لينارد. ودعوني أذكركم أعزائي المشاهدين إلى أنه إلى هذه اللحظة لم يكن جي تومسون قد اكتشف أن أشعة الكاثود هي سيل من الإلكترونات. المهم الآن أنه بعد أن قام لينارد بتشغيل الأنبوبة بتطبيق فرق جهد عالي على طرفيها، لاحظ توهج فوسفور مثبت على الجهة الخارجية لنافذة الألمنيوم، مما يعني أن أشعة الكاثود نجحت في الخروج من أنبوبة كروكس. ليس هذا فحسب، بل لاحظ أيضا توهج الفسفور على بعد بضعة سنتيمترات من الأنبوبة، مما استنتج أن أشعة الكاثود تنطلق خارج الأنبوبة. ولم يكن يعلم لينارد لسوء حظه أنه قد اخترع جهاز أشعة إكس، لأنه تبين بعد اكتشاف رونتجن أنه قد أنتج أشعة إكس بالفعل، وإن الذي سبب توهج الفسفور على بعد بضعة سنتيمترات هو أشعة إكس، وليس كما اعتقد أن الذي جعل الفسفور يتوهج هي أشعة الكاثود. ومن المثير أيضا أن من بين التجارب الكثيرة التي قام بها كروكس هو أن سلط أشعة الكاثود داخل أنبوبته على شريحة من الألمنيوم. ولاحظ هو أيضا قبل لينارد توهج ألواح الفسفور، فاعتقد أن بها عيب مصنعي، مما اضطره لإعادتها إلى الشركة. إذن كروكس كان قد ولد أشعة إكس من أنبوبته عندما أجرى تجارب على تصادم أشعة الكاثود مع البلاتين. وأيضا لينارد حصل على أشعة إكس عندما وضع نافذة من الألمنيوم لإجراء تجارب على أشعة الكاثود خارج الأنبوبة، واعتقد أن التوهج الذي حصل عليه بسبب أشعة الكاثود. ما الذي جعل أنبوبة لينارد مثالية لاكتشاف أشعة إكس؟ هو أنها كانت أول أنبوب سمحت لأشعة الكاثود بالخروج، لأن داخل الأنبوب من الصعب التمييز بين الضوء الناتج عن أشعة الكاثود وأشعة إكس. الشيء الوحيد الذي كان لينارد ينتظره ويبحث عنه هو خروج أشعة الكاثود من نافذة الألمنيوم، وبالتالي أي إشارة حصل عليها جعلته يعتقد بدون تردد أنه توصل لما يبحث عنه. كل ما كان مطلوب لاكتشاف أشعة إكس هو وجود أنبوبة لينارد مغطاة في غرفة مظلمة ومادة فسفورية مناسبة مع بعض الحظ، وهذا ما توفر لرونتجن. لماذا أقول مادة فسفورية مناسبة؟ لأن لينارد استخدم لوحا فسفوريا مصنوعا من كبريتيد الكالسيوم، وهما عنصران لهما عدد ذري منخفض، بمعنى أنها ستكون شفافة لأشعة إكس. أما رونتجن توفر لديه فسفور من مواد أخرى ذات عدد ذري كبير، مما يعني أن امتصاصه لأشعة إكس أكبر بعشرات المرات، وسيكون هذا الفسفور أكثر حساسية من الفسفور الذي استخدمه لينارد. وكان رونتجن قد ترك بعض الألواح الفسفور بدون تخطيط مسبق منه بجوار الأنبوبة وليس في مسار أشعة الكاثود. علاوة على ذلك فإنه استبدل نافذة الألمنيوم بأخرى من البلاتين، وقام بتغطية أنبوبة لينارد بورق مقوى في غرفة معتمة، لأنه أراد أن يرصد التوهج على شريحة البلاتين الناتج عن اصطدام أشعة الكاثود عليه بدون أي تأثير لأي إشعاع قد يصدر من داخل الأنبوبة، إلا أنه رصد لوح الفسفور على جانب من الأنبوبة يتوهج. وهذا التوهج لا يمكن أن يكون بسبب أشعة الكاثود، لأنه كان يعلم أن أشعة الكاثود تخترق المعادن، ولكن لا يمكنها أن تخترق الورق المقوى الذي استخدمه ليغطي الأنبوبة. ولا يمكن أن يكون هذا التوهج بسبب الأشعة فوق البنفسجية، لأن زجاج الأنبوبة يمتص أي إشعاع فوق بنفسجي ولا يسمح له بالخروج. إذن
ما خرج من الجزء الجانبي للأنبوبة المغطاة هو شيء مختلف عن أشعة الكاثود أو الأشعة فوق البنفسجية. إنها أشعة مختلفة وفي نفس الوقت مجهولة، لم يرصدها أحد من قبل، ولهذا أطلق عليها اسم أشعة إكس، لأن إكس في الرياضيات يعني مجهول. وخلال أسبوع بعد أن اكتشف هذا الإشعاع، استطاع أن يكتشف أن الألمنيوم والزجاج يولد كميات قليلة جدا من أشعة إكس بالمقارنة مع مواد أخرى مثل البلاتين. لاحظ رونتجن أيضا أن أشعة إكس لديها قوة اختراق بدرجة لم تكن معروفة من قبل. بدأ في وضع أشياء مختلفة أمام شاشته، مثل كتاب يحتوي على 1000 صفحة، ورزمة من البطاقات، ألواح من المطاط والمعادن. اكتشف رونتجن أن الأشعة الجديدة تخترق المواد بدرجات متفاوتة، واستمر في تجاربه لمدة أسبوع. استطاع أن يحدد أن كثافة الجسم هي العامل الحاسم لشفافيتها أمام أشعة إكس. وبينما كان يدرس شفافية قطعة من الرصاص لأشعة إكس، وضع قرصا من الرصاص أمام لوحة فوتوغرافية، وما لاحظه ليس ظل الرصاص فحسب، بل عظام يده أيضا. وفي 8 ديسمبر عام 1895 قدم رونتجن ورقته العلمية حول نوع جديد من الأشعة. هذه الورقة العلمية لم تلقى اهتماما في البداية، ولكن بعد 8 أيام فقط بدأ الجميع يتحدثون عنه، وخصوصا بعد أن أخذ صورة ليد زوجته بعد تعريضها لأشعة إكس لمدة ربع ساعة، وهي الصورة المشهورة لصورة عظام يد زوجته وخاتم زواجهما. وفي عام 1901 حصل رونتجن على جائزة نوبل في الفيزياء. وتجدر الإشارة مرة أخرى إلى أن رونتجن عندما اكتشف أشعة إكس لم يكن أحد قد توصل طبيعة أشعة الكاثود، إلى أن توصل العالم جي تومسون في عام 1897 أن أشعة الكاثود هي سيل من الإلكترونات، أي أن أشعة إكس اكتشفت قبل اكتشاف الإلكترون بحوالي عامين. كما تجدر الإشارة أيضا إلى أن العديد من العلماء كانوا قد التقطوا صورا بأشعة إكس عن طريق الخطأ باستخدام أنابيب كروكس، ومن بينهم نيكولا تسلا الذي لاحظ في عام 1894 طاقة غير مرئية أتلفت فيلم في معمله أثناء قيامه بتجارب على أنبوبة كروكس. ويذكر أن تسلا حاول التقاط صورة لصديق له بأشعة إكس من أنبوبة جيسلر قبل إعلان رونتجن عن اكتشافه بأسابيع، ولكن الصورة لم يظهر فيها إلا البرغ المعدني للكاميرا. الآن نحن نعلم أن أشعة إكس لها نفس خصائص الضوء، فهي عبارة عن موجات كهرومغناطيسية تحيد وتتداخل وتنتقل بسرعة الضوء، والاختلاف الوحيد أن طول موجة أشعة إكس قصيرة جدا، حتى إنها أقصر من الأشعة فوق البنفسجية، وهذا ما يميزها عن باقي الطيف الكهرومغناطيسي. ولمعرفة السبب، دعونا نقوم بعملية حساب بسيطة لطاقة فوتون أشعة إكس ومقارنته مع طاقة فوتون الضوء المرئي. بعد أن كمم أينشتاين الطيف الكهرومغناطيسي وحدد مقدار الطاقة بالعلاقة E تساوي H في ميو، أي أن طاقة الفوتون تساوي ثابت بلانك في التردد، وحيث أن التردد يساوي سرعة الضوء مقسومة على الطول الموجي، يمكن أن نكتب طاقة الفوتون بدلالة الطول الموجي لنحصل على أن طاقة الفوتون تساوي ثابت بلانك في سرعة الضوء مقسومة على الطول الموجي. ولنستعين بهذه الصورة التي توضح كافة المعلومات حول الطيف الكهرومغناطيسي، ولنأخذ مثلا الضوء الأخضر والذي طوله الموجي 550 نانومتر، ونأخذ قيمة الطول الموجي لأشعة إكس والتي تبلغ 0.1 نانومتر، ولاحظ الفرق الكبير في الطول الموجي بينهما. وبالتعويض في المعادلة تظهر الحسابات الموضحة أن طاقة فوتون الضوء الأخضر تساوي 2.25% إلكترون فولت، في حين أن طاقة فوتون أشعة إكس تساوي 12400 إلكترون فولت، وهو رقم أكبر بكثير من طاقة الضوء المرئي. وهذا ما يجعل أشعة إكس لها قدرة عالية على الاختراق. هذه الطاقة الهائلة التي يمتلكها فوتون أشعة إكس الكثير من التطبيقات، مثل تصوير العظام والتعرف على الكسور وتحديد الأجسام الصلبة في الجسم مثل الشظايا والرصاص،
وهي تستخدم أيضا في علاج الأورام الخبيثة والقضاء عليها، كما أن لها تطبيقات صناعية واسعة مثل قياس سمك المواد والكشف عن عيوبها ومراقبة الجودة والنوعية في صناعة السبائك المعدنية. وتستخدم أشعة إكس أيضا في مراقبة حقائب المسافرين في المطارات، ولها تطبيقات عدة في مجالات الأبحاث المختلفة كمعرفة التركيب الذري للعناصر. وقد كان لأشعة إكس الدور الرائد في كشف أسرار علم فيزياء الجوامد. ومع ذلك لأشعة إكس الكثير من المخاطر، فبالرغم من الفوائد الجمة التي وفرتها أشعة إكس في مساعدة الطبيب على تشخيص المريض واكتشاف كسور العظام دون الحاجة إلى عمليات جراحية، إلا أن أشعة إكس من الممكن أن تكون ضارة. ففي أول استخدام لأشعة إكس تعرض المريض والطبيب لجرعة زائدة من أشعة إكس التي سببت أعراض مرضية مثل تلك التي تسببها العناصر المشعة على الجلد. والسبب في ذلك يعود إلى أن أشعة إكس هي في حد ذاتها أشعة مؤينة، فعندما يصطدم الضوء العادي بالذرة فلا يحدث تغير يذكر على الذرة، ولكن أشعة إكس تعمل على تحرير إلكترونات الذرة وتحولها إلى أيون موجب. وتقوم الإلكترونات المتحررة بتحويل المزيد من الذرات المجاورة إلى أيونات بالتصادم معها. الأيونات أجسام مشحونة كهربيا وليست متعادلة مثل الذرات، مما يسبب تفاعلات كيميائية غير طبيعية داخل الخلايا الحية. ومن الممكن أيضا أن يحدث خلل في سلاسل الحمض النووي وتدمير الخلية الحية، والذي ينتج عنه الكثير من الأمراض الغير متوقعة، أو أن تتحول الخلية الحية إذا لم تمت إلى خلية سرطانية تنتشر في جسم الإنسان. وبالتأكيد هذه المخاطر الآن أصبحت معروفة، وتم تطوير أجهزة أشعة إكس بشكل دقيق وفائق ليكون استخدامها في النطاق الآمن لتجنب مخاطرها. وفي الختام، أتمنى أن أكون قد شوقتكم للحلقة القادمة، والتي سوف نشرح فيها الفيزياء المسؤول عن توليد أشعة إكس ودراسة طيفها، وكيف تم تفسيره بناء على مبدأ التكميم الطاقة بعد أن فشلت النظرية الكلاسيكية في تفسيره. وحتى نلتقي في الحلقة القادمة، اكتب لي تعليقك. ماذا لو كنت في مكان لينارد وعلى بعد خطوة من اكتشاف أشعة إكس؟ ماذا سيكون شعورك؟ وحتى نلتقي في الحلقة القادمة، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.